هز الفلوان مرحبا يسون اكل مثلا اراش انا كينا اساقد نخدم اون غاليت دي غواخ ما سي ديجا اون فرونسي مي دوموند ميد او تترادوير استقباليت داخل كاسرول سعر 15 سنتيلتر افكي نغ 150 مليلتر اكو طعم جاي تمقرات لافاني داخل البولاقي سعر سيني لي جون تملالين طعم جاي نص سكر تخمم الماغوني نغاش بحناكي طعم جاي تمقرات لا مايزينا موسعي مرة لا مايزينا خدمت طعم جاي تمقرات لا فارين تولد سميرة ايف كينا كاكي حما شوية شوية هذا عاود غادي كل شر دخلت كاسروت هذا حركة على ما ثقلف الوغ لا غاليت فرونجيباناكي خدمت دو زيتاب يوس تخدم بديك لا كريم باتيسيير في سنة تخدم بديك لا كريم اوزامون سهل ماضي ومن بعد درني غاس 10 غرام بوذي نغ لا مارغارين كيف هذا راه كلشي داخل البولاقه مشطوح ومن بعد تغمر بيان اتجا داخلو فريجيدير لو طون تخدمر لا كريم اوزاموند نحواج سنفت ملالين 50 غرام من السكر وين حملنا طاسن سكر ديال 100 غرام كيلو فغد وسعره طاسن سكر تلهاكن راني غاس 100 غرام بوزي وزياكي لا قد يفرس فريجيدير زي واحد 1 اور 2 اور الا قد يلي توينا يخدم نشطوح مو الا قاد يلي يقر راني غاس 120 غرام لي زاموند اون بودر لي زاموند صغيرتن الوغ في الزمره مثلا كاوكاو مي ماشي كيف لكو ومن بعد مير راني غاس لا كريم باتيسيير ني خلطه كلش بيان ابري داكي في شحال د لا بات فويتي نخدم انصامبل لا ديرنيير فوا اكسبريس بريتون 5 مينوت الوغ من بعد ميرت تدهنا كيسي لي كوتي سوامان لا بات فويتي كاع ندجر لو لين مي بصح مازالو تخدم غير لا تراديكسيون د الحق غرس ان شاء الله تخدمها كاينين في حقتي دا لافونس باش تبيردي غير الوقت وشفتي ليا راه لا فيديو مقرج باش ندفرتي مزورت خدمت اضفسي نغ اغومو كاسرو نغ سنيوان نغ شوت فغام الحاجات مدورت سمارة د لا كريم ني اريغ اون بتيت فيف اون بتيت برانسيس زعما وني مددا دنتسا اذ لو روا ونيتشن لا بارنيس دات ديك سبوبيت ني انتي لو روا غلقاغتا كاكي فوالا لا كريم ني ما تسميرم بلا ما تروح من لي كوتي سينو تفغيو كلي خمس كنا كو ميليو ومن بعد كي قرناس لا غاليت دي روا فرانجيبان فوالا سي لا تراديسيونيل يا بليزيور ابري غتفغ الموس باش ديكوري غيو كلي لي كوتي ني فوالا كي تواخدم ثاكي او ندوار بيان سور لا ديكوراسيون ذاكي تخمم بتي بلوس يتلمس تخمم زائد ومن بعد تخدم ما كيس سلدوني الموس باش كنوس تشاري مره مليح لا باتني لا قصوف لا كان تخمم لا ديكوراسيون يا بليزيور ديكوراسيون كاين جي شوازي تخدمها ثاكي تخدمها اون بتيت فلور دونك وتكوبي غير ذاكي وندجر توالي ما مشيت تخدمها باش كني ما يلي كشوني فغاز دي عاوز لا فلور هاكي يسهل لازم يولي لا فيديو اس دي عاوز فاسيلمون كاينين جو كوب اي نزاف نوكلي ديال لي فيديو جو لي كوب مي لي تجي غاوند اون سان سي كحال ما تسعى المعنى فوالا الا قاد سويفي من لا فيديو بيان سي الديبي حال ما د لا فان باش توالي موكلي لي زيتاب راك نتفاهمم سحموت لو فور à 200 degrés ومن بعد يمير 100 سلامة الفور صبصد 180 دوغري 180 درجة ابخي دهنا تستملالتك وشطوح يفكينا شطوح بومان ريق تتسب 35 دقيقة فوالا ومن بعد كنتي تشوف غاسي الفور خدمة غدا سيرو 50 غرام بومان 50 غرام السكر زي زقارتنيت ابري تغا بانسو دهن غوكليس لا سيرفاس هكاكي او ندوار تورا لو ريزولتا فينال تعدى مليح يعني تزيدات فرانشمون اشكيت يرنا تسهل فريمون الوغ ما يلي سي لا بروميير فوا دو سا لا شين كينو تيرا تابونيز اكتيفي لا كلوش ني باش كيدير الحق يوكلي جديد السيارات خدمه يوكلي تراديكسيون لا تراديكسيون بلوتو لي فيديو نيت تو سا لا غنر في جيم باش يسونكوراجي جديد لي كومونتير يكون جاكوز لو ريزولتا فينال كينا وندير ا بيانتو ان شاء الله دي لا فيديو سجلت باي باي